دابا غادي نتعرفوا على لا بروبريتي التاليه ديال لو سو جروب engendré. Alors soit G étoile un groupe et A une partie non vide de G. Alors شنو هذا؟ Le sous-groupe engendré par A est l'ensemble واحد المجموعه ديالاش des composés d'un nombre fini d'éléments de A et de symétriques d'éléments de A. خصني نفهم هاد الكتابه شنو المعنى ديالها، يعني هاد لافراز شنو المعنى ديالها. غادي ناخذ انا رسم غير داكشي اللي قبل رسمته. هذا اللي بالازرق هو لو سو جروب engendré par اذا فين جايه راه خصها تكون لداخل. الوغ شنو كيقول لك؟ خذ اي عنصر كينتمي لهاد المجموعه هذه نسميه مثلا اكس. هذا اكس دابا اكس كينتمي لهاد لو سو جروب engendré par. الوغ داك اكس نقدر نكتبو على شكل ايش؟ نقدر نكتبو على شكل لو كومبوزي، المهم بحال هكا. لو كومبوزي بزاف ديال الاعداد مثلا بحال هكا، هذا كيتسمى لو كومبوزي. ما عرفتش يقدر يكون نكتب 5 6 هادشي سمينا هذا نومبر فيني مثلا نقدر نبدا من 1 ل 6 ولا من 1 ل 4 ولا ل 10 الى اخره. لا نومبر فيني ديالاش دابا شنو كيتسمى لو كومبوزي مولتيبل دا نومبر فيني ديليمون دو ا دو سيميتريك ديليمون دو ا. يعني اي عنصر كينتمي هذا راه سي ان سو جروب، اي عنصر كينتمي لهذا لو سو جروب نقدر نكتبو على هذا الشكل هذا، نقدر نكتبو على شكل الكومبوزي ديال من هادو اللي غادي نكتبهم هنايا عناصر من المجموعه ا ولو سيميتريك ديال ا. مثلا ما عرفتش نقدر نكتب هنا A1 مثلا A2 A3 A4 مثال A5 نقدر نوصل مع شحال. هاد A1 كينتمي للمجموعة A غير مثال. A2 يقدر يكون هو واحد لو سيميتريك ديال شي عنصر المجموعة. هادو اللي مكتوبين A1 A2 A3 و4 و5 هما عناصر من المجموعة A ولا لي سيميتريك ديال A، لحقاش لي سيميتريك ديال A ماشي بالضروري يكون في A. صافي. دونك ها هو اكس فين كينتمي هاد المجموعه هادي، هاد لو سو جروب كتبناه على شكل ماذا؟ كتبناه على شكل لو كومبوزي دان نومبر في اش قلنا ان نومبر فيني هو بادي من 1 جوسكا 5. ان نومبر فيني ديال اش؟ ديليمون دو ا. يعني هنا شنو غادي نكتب هاد A1 هادو اللي غادي نكتب هنايا عناصر من المجموعه ا اي دو سيميتريك ديليمون دو ا. ولي سيميتريك ديال نقدر نكتب يقدر يكونوا هادو بخمسه، يعني من A1 جوسكا A5 يقدروا يكونوا غير كينتميو ل A، يقدروا يكونوا بخمسه بهم لي سيميتريك دو A، يقدروا يكونوا مخلطين يكونوا هنا عناصر من مجموعه A ولي سيميتريك ديال داك العناصر شي عناصر من المجموعه. دونك هو هذا. دابا خصني نمونطري على هاد الخاصيه هادي، خصني نمونطري باللي فعلا لو سو جروب engendré par A هو لونسومبل دي كومبوزي دان نومبر فيني ديليمون دو A et du symétrique d'éléments de A. هاد لونسومبل دي كومبوزي اللي غنسميها H. دابا شنو خصني نمونطري؟ خصني نمونطري بلي لو سو جروب engendré par A égale à H. شكون هي H؟ هي لونسومبل دي كومبوزي دان نومبر فيني d'éléments de A et du symétrique d'éléments de A. الوغ مثلا شوفوا معايا مزيان، غادي نوضع واحد القضيه. مثلا فوالا غادي ناخذ لونسومبل بي، واحد لونسومبل بي شنو هي؟ هي A يونيون A موان زد. شنو معنى الكتاب؟ خديت واحد المجموعه سميتها بي، شنو كتعني؟ اتحاد عناصر المجموعه A مع عناصر A موان زد. شنو هي A موان زد؟ هما لي سيميتريك ديال A. صافي. الا خديت شي عنصر X كينتمي للمجموعه A لو سيميتريك ديالو فين جا في A موان زد. صافي. دونك هادي A وهادو لي سيميتريك ديال A. دونك بي هي الاتحاد ديال A ولي سيميتريك ديالها. دونك شنو هي المجموعه H حسب التعريف؟ حسب هادشي اللي كتبنا هي واحد لونسومبل. دونك غندير لي زاكورات. لونسومبل ديال اش؟ دي كومبوزي دان نومبر فيني. اولا بدا نكتب لونسومبل دي زيليمون اكس. هاد اكس فين كينتمي؟ كينتميو للجي الجروب كامل تيل كو، بحيث كل اكس غنكتبو على شكل ايش. نخلي هادشي هنا نكتب شي حاجه. ها هي اكس. شنو غادي نكتبو في التالي؟ خصني نكتبو على شكل لو كومبوزي دان نومبر فيني ديليمون. خصني نكتبو على شكل A1 ايطوال A2 ايطوال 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 الى اخره. صافي. داك العناصر شنو فيهم؟ هاد العناصر اللي كنكتبهم هنايا اللي كنكتب هنا فين كينتميو؟ كينتميو ل A او بيان او A موان زد. يقدروا يكونوا غير A بوحدهم، يقدروا يكونوا غير A موان زد بوحدهم، يقدروا يكونوا مخلطين فيهم A وفيهم A موان زد. صافي. دونك اكس غادي نكتبها، شوف معايا مزيان. مثلا شنو غادي نكتب؟ واحد الكتابه هذه ايطوال
وغادي نكتب بي اي، وهاد اي من واحد جوسكا ان. شنو المعنى ديال الكتابه هادي؟ يعني اكس شنو هي بي واحد ايطوال بي جوج ايطوال بي ثلاثة ايطوال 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 حتى بي ان. غير كتبتها هكا ايطوال دو اي جوسكا ان دو بي اي. ايطوال هو الواد كومبوزيشن. هاد بي واحد بي جوج حتى بي ان شكون هما؟ كينتميو للمجموعه بي اللي هي اتحاد ا موان زا. صافي. اذا اول حاجه هاد ان فين كينتمي؟ هذا عدد صحيح طبيعي غير منعدم. دونك شنو غنكتب هنا؟ tel qu'il existe un élément n appartient à n étoile. وشنو عندي؟ بي واحد بي جوج حتى بي ان. il existe واحد ان يوبلي بي ان جوسكا بي ان. هادو فين كينتميو؟ بي ان كينتميو للمجموعه بي على بويسونس. خصني نكتب لا بويسونس لحقاش شحال عندي هنا من اليمون؟ ان ناقص واحد زائد واحد هي ان بي ان. طيب واش هاد الكتابه هادي شنو كتعني؟ هاد لونسومبل H هي l'ensemble des éléments X appartient à G tel qu'il existe un élément n de n étoile. Il existe un n uplé B1 jusqu'à Bn appartient à Bn بحيث X يكتب على شكل étoile de I jusqu'à n de Bi. صافي. يعني هاد المجموعه هادي شنو خصني نمونطريها؟ خصني نمونطريها باللي هي لو سو جروب انجوندري بار A. صافي. حنا شنو كنعرفوا على لو سو جروب انجوندري؟ ديجا كتبنا الخاصيه ديالو. قلنا لو سو جروب انجوندري بار A est le plus petit sous-groupe de G contenant A. Sous-groupe de G contenant A. Donc d'abord شنو خصني نمونطري؟ باش نمونطري بلي H هي لو سو جروب انجوندري با H. خصني نمونطري H. خصني بدل نمونطري H est un sous-groupe. ومن بعد نمونطري بلي H هو لو بلو بوتي سو جروب. دونك جوج ديال الحوايج خصني نمونطريهم. غادي نمونطري بلي هاد لونسومبل H est un sous-groupe. ومن بعد نمونطري بلي H هو لو بلو بوتي sous-groupe de G qui contient A. دابا واش تفهمنا؟ غير اللي بغيت نأكد عليها قبل ما نديرو لا ديمونستراسيون بأنه أي عنصر X كينتمي لهاد لو sous-groupe engendré par A نقدر نكتبو على شكل ايش؟ نقدر نكتبو على شكل لو كومبوزي. هذا كيتسمى كومبوزي ديال بزاف الاعداد، بزاف ديال لي زاليمون. لو كومبوزي ديال دي زاليمون هادو اللي مكتوبين هنايا في الوسط A1 حتى A5 هما عناصر منين؟ من المجموعه A. يقدروا يكونوا كاملين بخمسه بهم A، ولا يقدروا يكونوا بخمسه بهم منين؟ من A- 1 يعني لي سيميتريك دو A، ويقدروا يكونوا مخلطين فيهم وحدين من A وفيهم وحدين من A-. صافي. يعني هذا هو le sous-groupe engendré par A. Donc le sous-groupe engendré par A est l'ensemble des composés d'un nombre fini d'éléments de A et de symétriques d'éléments de A. Donc أنا هاد المجموعة اللي كتبتها بهاد لافراز هادي كتبتها ماتيماتيكمون هكا. هاد المجموعة اللي سميتها لونسوم سميتها H. L'ensemble des éléments X appartient à G. واحد العناصر من المجموعة G tel qu'il existe un élément n de n étoile. Il existe un B1 jusqu'à Bn appartient à Bn بحيث X كيتكتب على شكل الكومبوزي ديال الكومبوزي ديال بي 1 بي 2 جوسكا بي ان. هاد بي 1 ولا جوسكا بي ان فين كينتميو لبي. شكون هي بي؟ هي اتحاد ا موان زع. صافي. بمعنى هاد بي مازال ناخذ غير بي واحد. هاد بي واحد راه يقدر يكون كينتمي للمجموعه ا، يقدر يكون كينتمي للمجموعه ا موان زع. دابا باش نمونطريو باللي اش هو لو سو جروب انجوندري باغ ا خصني نمونطري باللي اش بعدا ان سو جروب ونمونطري بلي اش هو لو بلي بوتي سو جروب. دونك عندي جوج ديال الحوايج خصني نمونطري. فوالا اش قلنا اش هو l'ensemble des éléments x qui appartient à G tel qu'il existe un élément n appartient à n étoile tel qu'il existe B1 jusqu'à Bn appartient à Bn tel que x هو le composé ديال BI et de 1 jusqu'à 1. Alors باش نمونطريها بلي c'est un sous-groupe اول حاجه نبدا بلا ستابيليتي. غادي ناخذ دو زيليمون هيا سوا واحد الكوبل اكس y appartient à h كار وخصني نمونطري بلي حتى x étoile y appartient à h. alors مزيان عندي x appartient à h وعندي y appartient à h implique مادام x كينتمي ل h دونك شنو كيعني هذا؟ بلي راه كاين واحد B1 jusqu'à Bn بحيث x كيساوي هادشي. هيا دونك il existe un élément n appartient à n étoile. Il existe واحد B1 jusqu'à Bn appartient à Bn
تيل كو شكون هي اكس هي بي واحد ايطوال بي جوج ايطوال تال بي ان. قلنا هاد بي ان جوسكا بي ان فين كينتمي كينتمي للمجموعة بي. انا نسجل هنا بي اللي هي ا اتحاد ا موان زان، بمعنى بي مثلا مثال بي واحد بوتيتر انه كينتمي ل ا بوتيتر انه كينتمي ل ا موان زان. دونك y appartient à h حتى هي il existe ماشي بالضرورة نفس ان غنديرو p appartient à n étoile tel qu'il existe ما نسميش دابا بي نبدل c1 c1 jusqu'à cp c1 jusqu'à cp appartient à b à la puissance بناخد p راني عندي p ناقص واحد يعني b à la puissance p tel que y شنو كتساوي c1 étoile c2 étoile étoile تال سي بي. دابا هذا اكس و ايكغيك. انا شنو بغيت نشوف؟ بغيت نتاكد بلي اكس ايطوال ايكغيك كنتمي ل اش. الوغ شحال هي اكس ايطوال ايكغيك ايكال دونك شكون هي اكس؟ غادي نعوضها بهذا الشيء بي ان ايطوال بي دو ايطوال ايطوال بي ان ايطوال وغادي نعوض ايكغيك باش بهذا الشيء سي ان ايطوال سي دو ايطوال تال سي ان. الوغ خصني نتاكد هذا كينتمي لاش. حنا باش يكون شي عنصر كينتمي لاش راه باش يكون اكس كينتمي لاش خصو يتكتب على هذا الشكل هذا، خصو يتكتب على شكل واحد الكومبوزي ديال من ديال واحد لي زاليمون بي. ها هو كيتكتب على شكل كومبوزي ديال لي بي. مثلا اكس كيتكتب على شكل بي 1 ايطوال بي 2 ايطوال ايطوال تال بي ان. هاد بي 1 بي 2 تال بي ان خصهم يكونوا كينتميو للمجموعه هنايا يكونوا كينتميو لبي صافي. دونك الا كان شي عنصر اكس كينتمي لجي وكيتكتب على هذا الشكل هذا بي 1 ايطوال بي 2 الى اخره تال بي ان و بي 1 تا جوسكا بي نابارتيان بي ان، الوغ هاد اكس هذا راه كينتمي لاش. الوغ نشوفوا هاد الشيء واش دابا اكس ايطوال ايكغيك كيتكتب على هاد الشكل. هاد بي 1 فين كينتمي؟ راه ابارتيان ا بي. بي 2 حتى هو ابارتيان ا بي etc. تال بي ان تا هو appartient C1 appartient à B C2 appartient à B jusqu'à CN و C appartient à B. إذا ما عندناش المشكل. إذا هذا كله راه كينتمي لبي. ها هي on a B1 étoile B2 étoile تال BN étoile C1 étoile C2 étoile تال CN. هذا كله appartient يعني هاد الاخر راه كينتمي الى اش؟ بي. عفوا ماشي هادو نكتب بسميتو بالفاصله بي 1 جوسكا بي ان فيرغول. عفوا دونك انا خديت لي زاليمون. عندنا بي 1 ابارتيان بي بي 2 جوسكا بي ان سي 1 سي 2 جوسكا سي ان كلهم كينتميو للمجموعه بي. اذا مادام كلهم كينتميو للمجموعه بي اذا اكس ايطوال ايكغيك هو الكومبوزي ديالهم. اذا فين كينتمي لاش. Donc x étoile y appartient à h. Alors نطلق هذا غادي ندير التعميم ديالها. Alors pour tout x y appartient à h carré on a x étoile y appartient à h. هاني مونطريت عليه هادي ça veut dire que h est stable pour étoile. عندنا la partie A non vide ديجا كاتبينها في التعريف في الخاصيه هادي و A ان إليمون خديت A ينتمي لها. دونك A كينتمي ل A موان زان فين غينتمي؟ ينتمي ل A موان زان صافي. دونك A إلا كان A كينتمي ل A دونك كينتمي ل B حتى A موان زان كينتمي ل B لحقاش B قلنا هي لا ريونيون ديال A و A موان زان. دونك شنو كيعني هذا؟ A إيطوال A موان زان هذا فين كينتمي؟ هذا كينتمي ل A وهذا كينتمي ل A موان زان. دونك هذا كامل فين كينتمي ل H لحقاش شكون هي H؟ أي عنصر باش كينتمي ل H خصو يتكتب على شكل كومبوزي. دابا هذا راه أصلا كومبوزي ديال اش؟ عناصر المجموعة A وعناصر المجموعة A موان زان. إوا هذا كينتمي ل A وهذا كينتمي ل A موان زان دونك كينتمي ل H. امبليك شكون هو هذا؟ راه هو ليليمون نوتر E appartient à H. دونك حنا مونطرينا في الأول بلي H استابل. دابا مونطرينا بان ليليمون نوتر ابارتيان ا اش. شنو بقاتنا الشرط الثالث خصنا نمونطريو بانه اي عنصر كينتمي ل اش لو سيميتريك ديالو حتى هو كينتمي ل اش. هادو هما الخاصيات ديال السكون. الوغ دابا شنو غندير؟
soit x appartient à h. وخصني نمونطري بلي لي سيميتريك ديالو تا هو كينتمي ها هو x appartient à h. Donc madame x كينتمي ل h, ça veut dire qu'il existe un élément n appartient à n étoile. Il existe واحد b1 jusqu'à bn appartient à bn tel que x هو b1 étoile b2 étoile étoile bn. دونك هذا هو التعريف ديال هذه المجموعه h. دابا حنا بغينا لو سيميتريك. دونك شنو هي x موان 1؟ x موان 1 هو لو سيميتريك ديال هذا الشيء كامل b2 jusqu'à bn. غنديرو له موان. ياك عقلتوا الخاصيه ديال سيميتريك مني كندير قلنا مثلا a étoile b غير باش نذكركم مثلا هي a étoile b شنو هو لو سيميتريك ديالو؟ كنبدا من هنا كترجع b موان 1 étoile a موان 1. اذا شنو هو لو سيميتريك ديال هذا؟ bn موان 1 étoile اللي قبل منه bn موان 1 هنا موان 1 étoile تاع b2 موان 1 و b1 موان 1. الوغ هذا هو x موان 1. x موان 1 راه هو هذا. شنو كنلاحظوا؟ هذا فين كينتمي ب ان موان 1؟ كينتمي للمجموعه بي ولا ما كينتميش؟ لحقاش ب ان كينتمي لبي صافي. دونك ب ان موان 1 راه كينتمي لبي، هذا حتى هو كينتمي لبي، هذا كينتمي لبي وهذا كينتمي، اذا كاملين كينتميو لبي. دونك الا كانوا كينتميو كاملين لبي الكومبوزي ديالهم فين كينتمي؟ لاش. هذه هي المجموعه اش صافي. دونك ب ان لحقاش اي عنصر كينتمي للمجموعه بي، اي عنصر كينتمي للمجموعه بي لو سيميتريك ديالو حتى هو كاين في بي. لحقاش شكون هي بي؟ هي اتحاد ا موان 1. علاش؟ الا خديت شي عنصر كينتمي ل ا لو سيميتريك ديالو فين جا في ا موان 1. والا خديت شي عنصر كينتمي ل ا موان 1 لو سيميتريك ديالو جا في ا صافي. دونك بي ان موان 1 كتنتمي، دونك بي ان موان الى اخره. دونك شو كيعني هذا؟ هيا قبل ما نكتبو هنا bn moins 1 appartient à b إلى آخره حتى b2 moins 1 appartient à b وحتى b1 moins 1 appartient à b. كلهم هادو كينتميو ل b. إذا شنو كيعني هذا؟ x moins 1 appartient à h. Alors غادي ندير تمي pour tout x appartient à h on a x moins 1 appartient à h. إذا تحققوا الشروط بثلاثة. تحققت الشرط، مونطرينا بان h est stable ومونطرينا بان l'élément neutre appartient à h. اذا على فان شنو غادي نقولوا؟ h est un sous-groupe de G. دابا شنو بقى خصني نمونطري؟ خصني نمونطري بلي h هو le plus petit sous-groupe de G صافي qui contient A. دابا نمونطريو بلي داك h هو le plus petit sous-groupe de G qui contient A. Donc غادي ناخدو soit غناخدو واحد sous-groupe soit L un sous-groupe de G مالو غادي نفترضو qui contient A contenant A يعني A ضمن L صافي. هيا entre parenthèses يعني A ضمن L. دابا شنو خصني نمونطري؟ خصني نمونطري داك اش، خصنا نمونطريو بلي اش حتى هي تنكلي دون ال. هذا هو اللي خصنا نمونطريو. الا مونطريناها غادي نقولو دونك اش هو لو بلي بوتي سو جروب دو جي كي كونتيان ا. كيفاش نمونطريو اش ضمن ال؟ صافي. اول حاجه عندنا ا ضمن ال ياك، c'est-à-dire pour tout x appartient à a عندنا x appartient à L صافي. ومادام x كينتمي ل A يعني كينتمي ل L، حنا كنعرفو L est un sous-groupe. إلا كان x كينتمي ل L دونك حتى لو سيميتريك ديالو كينتمي ل L. دونك شنو كيعني هذا؟ c'est-à-dire pour tout x appartient à A خذ أي x كينتمي ل A لو سيميتريك ديال x اللي هو x موان راه كينتمي ل L. الوغ شنو كنلاحظو؟ عندنا جوج ديال الجمل، عندنا هاد الجمله هادي صحيحه وهاد الجمله هادي صحيحه. نعاود ونكتب ليكيفالون ديالهم. ها هي pour tout x appartient à A
on a x appartient à L. Ou pour tout x appartient à A, x moins 1 appartient à L. équivaut A. هاد المعلومة هادي شنو كتعني بأن A ضمن L. وهادي شنو كتعني بأنه هاد x moins 1 فين كينتمي ل A moins 1. A moins 1 هما لي سيميتريك ديال A. دونك A moins 1 حتى هي ضمن L. الوغ الاتحاد ديال A و A moins 1 الاتحاد ديالهم حتى هما ضمن L. شكون هو الاتحاد ديالهم؟ ديجا درناها في الاول قلنا هي B. دونك B est inclus dans L. دونك دابا مونطرينا باللي B est inclus dans L. دابا انا من هادشي كامل خصني نمونطري باللي H ضمن L. الوغ باش نمونطري H inclus dans L غادي ناخذ عنصر من المجموعة H ونبينو كينتمي ل L. هيا soit x appartient à H. Donc x appartient à H. شنو كاين؟ درنا التعريف قبيله. Il existe un élément n appartient à n étoile. Il existe واحد B1 jusqu'à Bn appartient à Bn. كاين عناصر المجموعة B بحيث x شنو هي؟ هي B1 étoile B2 étoile étoile حتى Bn. دونك هذا هو التعريف. الوغ إلا لاحظتو معايا مزيان B1 كينتمي ل B, B2 كينتمي ل B, اتسيتيرا حتى ل Bn حتى هو كينتمي ل B. الوغ مادام هادو كاملين كينتميو ل B, الكومبوزي ديالهم كينتميو ل B, دونك كينتميو ل L. هيا كيستلزم بمعنى B1 كينتمي ل L لحقاش B ضمن L, B2 كينتمي ل L جوسكا Bn كي ابارتيان ا L. الوغ إلا كان هذا كينتمي ل L وهذا كينتمي ل L, L شنو مالو؟ إيت ان سو جروب. شنو قلنا التعريف ديال سو جروب؟ إلا كانوا عندي عناصر كينتميو للسو جروب حتى الكومبوزي ديالهم كينتمي للسو جروب. دونك B1 étoile B2 هذا هو الكومبوزي تاع Bn appartient à L. شكون هو هذا؟ راه هو x. دونك x appartient à L. إذا انطلقنا من x كينتمي ل H ومونطرينا x. دونك pour tout x, même pour tout x appartient à H, on a x appartient. وهذا شنو كيعني؟ بلي H ضمن L. إذا مونطرينا في الأول بلي H est un sous-groupe ودابا مونطرينا بلي H ضمن L. ça veut dire إلا خدينا أي سو-جروب, أنا سميتو دابا خد أي سو-جروب سميه اللي بغيت, غادي نلقاو بلي H بطبيعة الحال هاد L خصو يكون qui contient A. alors L est un sous-groupe qui contient A, alors H est inclus dans L. alors شنو كيعني هذا؟ H شنو هو؟ c'est le sous-groupe engendré par A. احنا مونطرينها. دونك هو هذا. إذا شنو غادي نقولو à la fin؟ le sous-groupe engendré par A, باش نذكرو هاد الخاصية. le sous-groupe engendré par A هو l'ensemble des composés d'un nombre infini d'éléments de A et de symétriques d'éléments. بمعنى خد أي élément X كينتمي لهاد لو سو جروب هذا نقدر نكتبو على شكل واحد لو كومبوزي ديالاش, واحد لو كومبوزي ديال عناصر A ولي سيميتريك دو A. قلنا نقدر نكتبوه على شكل غير الكومبوزي ديال عناصر A ولا الكومبوزي ديال لي سيميتريك ولا مخلطين. دونك هذا هو لو سو جروب engendré.